يجب على كل شخص منا أن يعرف أكثر عن المعلومات الخاطئة المنتشرة بيننا حتى وإن لم يكن طبيبا، لأن المعرفة والثقافة تعتبر عصبا لا غنى عنه للإنسان، وتعتبر صحة لمجتمعه الذي يعيش فيه. فالطب علم جامع بين خبرات إنسانية في الاهتمام بالإنسان، وهو أيضا يكشف ما يعاني منه الإنسان. نقدم لكم الجزء الثاني لمعلومات نعتقد أنها صحيحة ولكنها خاطئة. القراءة في ضوء خافت تعطب البصر. هي أسطورة سعت بتناقلها أجيال من الآباء والأمهات حول العالم، ولكنها بدون سند علمي. فالقراءة في الظلام تجهد العين مؤقتا، لكن ذلك يزول سريعا بالعودة إلى الضوء الساطع. وقد درجت العادة على تحميل الضوء الخافت مسؤولية لزيادة حالات قصر النظر، وهي ادعاءات بلا أساس. التجويع أفضل طريقة لإنقاص الوزن. الجوع ليس الحل لفقدان الوزن، فالجسم يحتاج للطاقة غريزيا حتى يقوم بحرق دهون الجسم، ومصدر الطاقة الأساسي من الكربوهيدرات. فإذا لم يحتوي النظام الغذائي على كربوهيدرات بكمية مناسبة، فسيأخذ الجسم طاقته من البروتين ومن لقمات الطعام عموما. وفي مرحلة الجوع سيبدأ الجسم بتحويل كل لقمة صغيرة يتناولها إلى مخزون في الجسم ولا يحرقها، وذلك لإحساسه بأنه يمر في حالة تقشف شديد. وعليه فإنه من أكبر الأخطاء الشائعة هي إقناع النفس أن عدم الأكل أو التقليل منه بصورة كبيرة سيؤدي إلى نقصان الوزن، وحتى إن كان فعالا فسيكون لفترة قصيرة جدا، لأنه سيتسبب في ردة فعل بالجوع بتخزين كل لقمة وعدم حرق الدهون. البرتقال أغنى فاكهة بفيتامين سي. هذه المعلومة خاطئة بالتأكيد، حيث يعتقد كثير من الناس بأن البرتقال هو أغنى فاكهة تحتوي على فيتامين سي، والحقيقة هي أن ثمار الجوافة تعد أغنى أنواع الفاكهة بفيتامين سي، وأن محتوياتها تعادل 10 أضعاف ما يحتويه البرتقال من هذا الفيتامين، إذ وجد أن ثمار الجوافة تحتوي على 336.8 ملغ من الفيتامين لكل 155 جراما من الثمار، وهذا المحتوى الغني يعادل ما يحتويه البرتقال من 4 إلى 10 مرات، الأمر الذي يجعل ثمار الجوافة مهمة للغاية الآن، لأنه ببساطة يمكنها من القيام بدور وقائي لنزلات البرد. وتوجد أعلى نسبة من هذا الفيتامين بقشرة الجوافة الخارجية، يليها اللب الخارجي ثم اللب الداخلي. فإذا كانت صلبة بعض الشيء لا تنزع الغلاف الخارجي لها، لأن هذا السلوك يفقد المستهلك أهم مميزات الثمار. وضع معجون الأسنان لعلاج الحروق. أبحاث طبية أثبتت أن وضع الزبدة ومعجون الأسنان وغيرها من الكريمات الغير مخصصة للحروق قد يتسبب بمشاكل عديدة، وتمثل حالات الحروق البسيطة حوالي 95% من حالات الحروق، ومعظمها يمكن أن يعالج في البيت ومن ثم المتابعة من قبل الطبيب. وضع البطاريات في الثلاجة يجعلها تدوم طويلاً. وضع البطاريات في الثلاجة يقصر من عمرها، وهذا افتراض شائع، والحقيقة على عكس ذلك، لأنه عندما تضع البطاريات في الثلاجة تنخفض درجة الحرارة في البطارية، وعندما تخرجها ترتفع درجة الحرارة بسرعة، لتثبت بعض الدراسات أن هذه العملية يمكن أن تؤدي إلى انفجار البطارية. وبينت دراسات أخرى أن التغير المفاجئ في درجة الحرارة يسبب التكثيف، مما يؤدي إلى تآكل البطارية. الجلوس بالقرب من التلفاز يضر بالصحة العامة. الجلوس أمام التلفاز بمسافة قصيرة يضر بالعين تماما، ولكن بالقرب منه لا يضر. مصدر هذه الخرافة هو أن التلفاز يصدر أشعة سينية من الشاشة تضر الجسم الإنساني، وفي الوقت الحالي تطلق أجهزة التلفاز والشاشات القليل من الموجات، والتي لا تشكل أي ضرر على الإنسان إلا إذا قضيت حياتك كلها في حالة يقظة ووجهك ملاصق للتلفاز، وبالطبع لن يحدث ذلك، لذا تصرف على طبيعتك. يوجد جانب مظلم للقمر.
نرى جزءا من القمر، ولكن يعتقد البعض أن الجزء الآخر مظلم ولا يتعرض للشمس. من وجهة نظرنا على الأرض، يمكننا أن نرى 59% من سطح القمر في أوقات متفرقة، وبالتالي يعتقد البعض أن 41% المتبقية من مساحة القمر تقبع في ظلام دامس ولا ترى نور الشمس. وهذه حقيقة خاطئة أخرى، والسبب هو أن ظاهرة تعرف باسم تيدال لوكينج، والتي تعني تساوي فترة دوران جسم فلكي في مداره مع فترة دورانه حول نفسه. وفي حالة القمر فمداره يكون حول الأرض، والنتيجة المترتبة على ذلك هي أن وجها واحدا للقمر سيكون في مقابل الأرض دائما. وهذه الظاهرة التي يتم استغلالها أيضا لتثبيت الأقمار الصناعية في الغلاف الجوي فوق جزء معين من الكرة الأرضية. الحليب يساعد على النمو وزيادة الطول والقوة. سمعنا هذه الجملة كثيرا من أمهاتنا أو الأطباء وفي الكثير من الإعلانات. إن كنت تريد أن تصبح قويا طويلا تملك عظاما قوية، عليك بشرب الحليب. وفي هذا يعتقد بعض العلماء وخبراء التغذية أن مقدار الحليب الموصى به في أغلب الإرشادات الطبية والمقدر ب0.7 لتر يوميا أكثر من اللازم، وقد يأتي بنتائج عكسية. وقد أثبتت دراسات خرجت من جامعات مثل هارفارد وكورنيل أن زيادة استهلاك الحليب لا يقابله زيادة في قوة العظام. الدم الغير مؤكسد لونه أزرق. جسم الإنسان مليء بالعروق والشرايين، ولأننا نلاحظ دائما أن لون العروق أزرق، يعتقد البعض أن الدم بداخلها لونه أزرق أيضا، ولكن هذا غير صحيح. العروق تحمل الدم الغير مؤكسد، والذي يكون لونه أحمر داكن وصولا إلى الرئتين، فيتم تحميله بالأكسجين هناك ليتحول لونه إلى الأحمر الفاتح أو الوردي، ثم ينتقل إلى القلب حيث يتم توزيعه عبر الشرايين إلى سائر أنحاء الجسم. عند حدوث رعاف يجب حني الرأس إلى الخلف. الفائدة الوحيدة التي نجنيها من هذا العمل هو عدم توسيخ الثياب، لكن عند حني الرأس للخلف قد يسيل الدم في الحنجرة ويكمل طريقه، مسببا ربما تقيؤ أو اختناق. لذا يفضل الجلوس على كرسي وحني الرأس للأمام، وضغط الذقن على الصدر، إغلاق طرف الأنف النازف إلى أن يتوقف النزيف. وإذا استمر طويلا أو حدث بشكل متكرر فينصح باستشارة الطبيب. الثور يهيج من اللون الأحمر. في الحقيقة أن الثور لا يرى اللون الأحمر أصلا، إن الثور أعمى للون الأحمر، وإنما يهيج بسبب صراخ الجمهور والحركات التي يقوم بها الشخص الواقف أمامه والذي يمسك الرداء الأحمر. وفي الواقع استخدام الأحمر بالذات ليس لإثارة الثور بل لإثارة الجمهور، لأن اللون الأحمر هو اللون ذو الموجات الأطول. لذلك إذا رأينا من بعيد ضوئين أحمر وأخضر بنفس القوة فإننا نشعر أن الأحمر أقوى، وذلك لأن موجته أطول، فهو لون مثير للعين.